السلام عليكم شيرات، كراكم دايرين غاية؟ لاباس؟ انا راني غاية والحمد لله. قبل ما نبداو ما تنسوش تصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. اليوم راني جبت لكم الوصفة تاع البطبوط ولا ميني مطلوع، كل واحد كيفاش يسميه. انا عندي كاس تاع سميد رطب، كاس ماء دافي، مغرف خميره تاع الخبز ومغرف سكر. هنا فرغت الماء، زدت عليهم هذاك السميد الرطب، وزدت ديك المغرف تاع الخميره والسكر. هنا من بعد راح نجيب ال mixeur ونخلط بال mixeur كما راكم تشوفوا، نخلطه واحد حوالي 10 دقائق يجي شباب. من بعد هنا درت 3 مغارف زيت ودرت الملح. انا سرعت الفيديو كما راكم تشوفوا باش ما يجينيش الفيديو طويل بزاف. من بعد غطيته وخليته يريح. من بعد ما ريح وطلع جبت الفرينة ودرت له الفرينة كما راكم تشوفوا هكذا، غادي نلم فيه بالفرينه. هنا انا ما درتهش طري بزاف، ما درتهش يابس، درته متوسط. كما راكم تشوفوا قلت لكم انا سرعت لكم الفيديو باه ما تملوش. من بعد درته فوق البوطاجي وقعدت نعجن فيه شوية، نلم فيه هكذا كما راكم تشوفوا. صاي لميته هنايا. ومن بعد رديته في ديك الباسينه وخليته يريح. من بعد ما ريح شوية عاود رجعت لقيته خمر ولا مليح، عاود حطيته فوق البوطاجي ودرت سميد رطب وقعدت نقرص فيه كما راكم تشوفوا بيديا هكذا، حليتها شوية مليح. ومن بعد جبت الوراق وقعدت نحل فيها بالوراق هكذا. هنا ما تغلطوش بزاف وما تركوش بزاف، حوالي 1 سنتيم العلا تاعه. بعد جبت الكاس وقطعت بالكاس، تي عندك الطابع ديري بالطابع. هذه القرصه الزوجة اللي بقات معانا نكملها معاكم. من بعد درت هنا السربيته على البلا وحطيتهم وعاودت غطيتهم وخليتهم يخمروا. هنا جبت المقله ودرت فيها 2 مغارف زيت وقطعت هذيك البصل كما راكم تشوفوا راني مقطعتها، غلطتها شوية وقعدت ندبل فيها. بعد ما دبلت لي درت هذاك الدجاج كنت قطعته مكعبات كما راكم تشوفوا هكذا، وراني نقلي فيها. يجو بنان هذو البطبوط. درت الكركم وسكنجبير وشوية راس الحانوت. هذو التوابل اختياري كما تبغوا ديرهم تبغوا ما ديرهمش. من بعد رابيت الفرماج، درت الفرماج هذا مرابي ودرت لها la crème fraîche ما بانتليش. الفرماج تبغوا ديروا هذا اللي ترابا، تبغوا ديروا فرماج تاع الحبة. هنا كنت موجده مقلة واحدة اخرى ودايره فيها الزيت كما راكم تشوفوا، وراني نقلي في البطاطا. البطاطا ثاني قطعتها مكعبات. طاي هنا طاب، طفيت عليه والبطاطا راني نقلي فيها صاي بدات تنقلق. هنا درت الطاجين كما راكم تشوفوا فيه وقعدت نحط في هذوك الخبيزات تاع ميني مطلوع. شوفوا كيما كيفاش جاو دوك يطلعوا. نقصت الفرن درتهم على نار مهيله باه ما ينحرقوش. هاني نحط فيهم كما راكم تشوفوا. وكاين اللي يبغي ما يديرهمش بالطابع ولا ال moule ولا الكاس، ديريهم بولات تكرسيهم تاني يخرجوا شابين. شوفوا كي طلعوا شابين، جاو روعه، حمرين طريين. وكي تحمريهم بهذاك الحشو يجوا بنان. انا من بعد ما طابو حطيتهم في ديك السربيته وحليتهم بالخدمة كما تشوفوا، ماشي معجنين من الداخل، شابين. وقعدت نعمر فيهم بهذاك الحشو اللي درتو معاكم. درت الاولى هذاك اللحم مع هذاك البصل، وزدت هنا قلت لكم اختياري، تبغوا ما ديروش ديك البطاطا ما ديروهاش، تكتفيو غير بالحشو تاع الدجاج ولا كفته ولا. هنا درت البطاطا وزدت درت معاهم شوية سلطة، حنا نبغوا السلطة، زدت معاهم شوية تاع السلطة، خرجوا شابين شيرات والخفي وجدوا. حطيتهم هنا كما راكم تشوفوا. من بعد ما وجدوا شهيتكم في الجنة الشيرات. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، نتلاقوا في وصفه جديدة، فيديو جديد. سلام.